ماذا الآن؟ لماذا أصبحت معلمة في مدرسة ابتدائية إذن؟ لأنه لم يكن لدي خيار آخر. ماذا؟ سوف أريك شيئا، إنه كنزي، إنه دفتر ملاحظاتي لأشيائي المفضلة. الدوران على الكرسي، المنحدرات المتعرجة، الصدى في الحمام، التطلع إلى أعين القطط، مشاهدة سوزو وهي تتناول بذور عباد الشمس، صوت المشي على الثلوج، الغيوم في السماء المظلمة، الكريم السودا. اكتب أشياءك المفضلة فقط، لا تكتب الأشياء التي لا تحبها. لا تفكر بأي شيء تكرهه، فكر فقط في الأشياء المفضلة لديك، لا شيء آخر. فهمتِ؟